هذا غياسة. أساي غردة. السلام عليكم ورحمة الله. معكم فؤاد لقناه حاجي اكسبريس. نتمنى تكونوا على احسن حال. اليوم عندنا انبوكسينغ عاو كما العاده. منتو شريته من موقع اي باي. الثمن ديالو $4 فاصلة قول $5 تقريبا. مده الشحن شهر. هذا هو المنتوج كما كتشوفوا. الاوكس ديال البلوتوث. هذا هو الراس اللي كيتركب في اللومبلي ولا في الطوموبيل. هذا الكابلي ديالو الشارج بحال التليفون. مدة الشحن ديالو كتعطل شي 8 ساعات. وفيه حتى الميكرو كما كتشوفوا. كيبان جا مشارجي من عندهم باقي يعني مشارجي كما كتشوفوا الضوء كيشعل. هذا احسن من ديك اخرين العاديين د $3 يعني كيتعطل في الشارج. كان هذا هو الفيديو. نتمنى يكون الاعجاب ديالكم ونضرب معكم موعد ان شاء الله الفيديو القادم.